امي الله لا يراويك، كله بكي هي وبيبيتي بكي. والصبحيه والله اتذكر اروح للمدرسة اشوف امي تطب الغرفة صورهم خاله. اليوم قلت هاي امي ويا من تحكي؟ رحت اشوفها تحكي وياهم، عمت عيني عليها. وبيبيتي سودة عليها، هذا ابنها الصغير كان. هي احنا ما ندري ذولا عادميهم بعد. بيبيتي قالت من يجي عليكم الله اشتروا له قالب ثلج يخليه على القبر مالي، بلكم هاي النار اللي بقلبي شوية تطفى. شنو ذنبنا؟ احنا شنو ذنبنا؟ انا اقول للشعب العراقي كله شنو ذنبنا؟ احنا كنا جوارين، سنة شيعة مسيح، واحد يطب بيت الله، واحد زين ويا الله، والله كل يحلفون براسنا.